انا بقالي فترة كبيرة جدا وانا حاسة بالملل. ملل من كل حاجة، من جوزي ومن العيشة ومن الحياة الزوجية ومن علاقتنا ببعض. كل حاجة، كل حاجة على بعضها. انا اتجوزت وانا عندي 20 سنة وهو كان عنده 40 سنة. ياه، فرق كبير، 20 سنة. كأني بنته مش مراته. انتوا متخيلين؟ بس هو ملوش ذنب الصراحة. أنا اتجوزته لأسباب تخصني أنا، وأسباب تخص أهلي كمان. وبعد 10 سنين أقدر أقول لكم يا ريتني ما كنت اتجوزته، ويا ريتني كنت فكرت شوية قبل ما اتجوز واحد لمجرد إن أنا عايزة أبقى متجوزة وخلاص. لأني ببساطة شديدة من أول يوم جواز، ويمكن من قبل يوم الدخلة كمان، وأنا عارفة إن الراجل ده ما ينفعش أعيش معاه، وإني مش هبقى مبسوطة ولا سعيدة ولا هحس إن أنا ست، ولا هحس إن أنا متجوزة. ما كانش في إيدي، ما كانش في بينا رابطة بيني وبينه، ولا حتى تفاهم ولا أي شيء. أنا اتجوزته علشان أبقى أنا متجوزة وخلاص. وأنا من أول يوم جواز برضو وأنا باخد حبوب منع الحمل، لأني ببساطة مش عايزة أخلف منه، مش عايزة أكون مربوطة بيه، ومش ده الراجل اللي أنا عايزة أجيب منه عيل. فهمتوا ليه بقولكم لو الزمن رجع بيا مش هعمل في نفسي كده أبدا؟ ولو عايزين تعرفوا أنا ليه ما قررتش إن أنا أصلح غلطتي دي، وإن أنا ببساطة أتطلق منه، بكل بساطة لأن أبويا وأمي ماتوا، وما بقاش عندي أي مكان أروح فيه، ولا ليا أي متوى غير بيته هو. البيت اتباع بتاع أبويا وأمي ومليش مكان غيره. علشان كده كنت بسمع كلامه في أي حاجة وفي كل حاجة، وكنت ماشية دنيتي وعايشة كده وخلاص. حياة من غير طعم ومن غير إحساس ومن غير أي حاجة حلوة. وتقريبا كده هو كان حاسس بنقص وهو معايا، عارف ان انا اتجوزت وانا عيلة صغيرة وهو اكبر مني. كانت شخصيته شديدة قوي عليا، شديد بطريقة تخوف. منعني من النت ومنعني من اي حاجة اعملها، ما بخرجش، كل حاجة تبقى في وجوده. موبايلي معمول عليه باسورد، اكاونت الفيسبوك كان معاه، كان بيراقبني في الرايحة وفي الجاية، ما بيسيبليش نفس في كل حاجة تقريبا، لحد ما قدرت ان انا الاقي راحتي. خصوصا لما كان بيتأخر في شغله برا. لما كان بيتأخر برا بقى في اخر فترة، قلت له ان انا بتابع مع دكتور نسا علشان اقدر اتخلص من قيوده اللي هو عاملها عليا، واعرف ان انا اروح واخرج براحتي. لما لقيته مشدد عليا قوي، ولما طبعا هو سايبني علشان خاطر عايز يخلف، ما يعرفش ان انا اصلا اللي عاملة كده. الحقيقة طبعا أنا ما كنتش بتابع مع دكتور نسا ولا حاجة، أنا كنت بخونه، لأن كان عندي استعداد تام إن أنا أخونه مع أي حد. أي فرصة كانت هتجيلي ما كنتش هتردد فيها أبدا. وطبعا الظروف اللي أنا كنت فيها هي اللي بتخليني أبرر لنفسي ده. متجوزة من غير حب ومش اقتناع، ومش عايشة العيشة اللي أنا كنت نفسي فيها، وهو أكبر مني. فالشيطان قعد يهيألي كل سبل الخيانة. كل سبل الخيانة مباحة ليا بقى، ما أنا متجوزة بقى وعايشة متقدرة معاه إن هو ملوش ذنب وملوش دعوة، وأنا اللي عملت في نفسي كده. وطبعا ما ينفعش إن أنا أصلح الغلط بغلط تاني، بس ده اللي أنا عملته. وبحكي لكم بصراحة الحقيقة، إن هو كان جوز صاحبتي إخلاص. كان عندي واحدة صاحبتي اسمها إخلاص، وكانت علاقتنا كويسة مع بعض. بس هي كانت دايما بتقعد تحكيلي عن جوزها وقد ايه ان هو كويس معاها، وان هو مدلعها ومهننها. وحتى العلاقة الزوجية كانت بتقعد تحكيلي، رغم ان انا كنت اسمع ناس كتير تقولك محدش يحكي العلاقة دي لحد، لكن هي كانت بتقولي. معرفش ليه كان قصدها ايه يعني، ان هي تغيظني ولا عايزاني يعني اتجرح او اتوجع او ايه، مش عارفة. ان انا ما بعيش، وهي كانت عارفة ان انا مش عايشة مع جوزي حياة ممتعة. مش فاهمة في كلامها ده بصراحة، كان بيغيظني وفي نفس الوقت خلاني التفت لجوزها، وابقى عايزة اشوفه على طول، واعرف شكله ايه، ويا ترى بيعملها ازاي. واقعد اتخيل بقى حاجات اللي انا محرومة منها بسبب كلامها هي، لان هي الحقيقة ما كانتش المفروض تحكيلي اللي بيحصل. واللي حصل بعد كده ان انا فعلا بقيت عايزة اشوف جوزها، وبقيت دايما اروح واقعد معاها علشان تقعد تحكيلي ايه اللي بيحصل بينهم بالظبط.
وقد ايه ان هم علاقتهم فيها جمال. بالنسبة لي انا مش موجود خالص. ومرة على مرة فعلا شفت جوزها، ولما شفته بصراحة اتوهمت بيه، وحسيت ان انا منجذبة بيه انجذاب مش طبيعي. معرفش الانجذاب ده كان سبب كلامها ليا، ولا ان انا فعلا ارتحت له اول مرة شافني. سلم عليا وبصلي وابتسم، لكن لقيته في مرة وانا بتكلم معاه وبشتكيله من جوزي بعد زيارتنا بقت كتير، وبقينا بنقعد مع بعض كتير. قال لي مش شرط ان انت يعني تمشي تحت طاعة جوزك، ممكن تعملي اي حاجة انت عايزاها ومن وراه. وهو اداني فكرة ان انا اعمل حاجة على الفيسبوك علشان اقدر اكلمه واخليه مختفي، وهو اللي عرفني اعمل كل حاجة من ورا جوزي. حتى كمان فكرة الدكتور بتاع النساء كانت فكرته هو بس. احنا في الاول كنا بنتقابل بس، وكنا بنتكلم براحتنا على النت، لحد مع الوقت لقيت نفسي بحبه، وقلت له ان انا بحبه وهو كمان. بعد كده لقيته بيقولي ان هو عنده استعداد يطلق صاحبتي ويتجوزني. طبعا لما قال لي كده انا كنت فرحانة وطايرة من الفرح. الراجل اللي انا موهومة بيه ومهووسة بيه بسبب كلام صاحبتي عنه بقى بيحبني انا، وكل اللي في ايديها اللي انا كنت بحقد عليها فيه وغيرانة منها عليه هيجيلي. انا كنت طايرة من الفرحة، بس وقتها قلتله ان انا موافقة، بس نأجل الموضوع ده شوية. وحقيقي لحد دلوقتي ما كانش حصل بينا اي حاجة غير ان احنا بس كنا بنتكلم مع بعض، وان انا كنت فعلا بحبه. عيلة صغيرة واتجوزت راجل عجوز، وجالها الفرصة ان هي تعيش حياتها وتنبسط. وان انا بصراحة انجرفت في الطريق ده ومشيت وراه، وما بقتش افكر في اي حاجة، ولا في جوزي ولا في الحرام والحلال ولا في ربنا. ولا فكرت ابدا ان انا هعمل ايه وايه اللي هيحصل، وان انا بعمل حاجة كبيرة زي دي او هتبقى النهاية عاملة ازاي. الشيطان دايما كان بيرسم لي النهاية هتبقى حلوة وجميلة. كنت دايما اتخيل نفسي وانا عايشة بقى معاه وموجودين مع بعض في بيت واحد وبس. عمري ما جه في بالي ان انا ممكن حاجة تحصل وحشة ليا او ليه، او نتأذي بأي شكل من الاشكال. وقعدت بقى في الحلم ده سنة كاملة. سنة كاملة عمالة بس اتخيل اليوم ده واللحظة دي وايه اللي هيحصل فيها، واحساس السعادة اللي انا هبقى فيه. لحد ما جوزي جه وورث مبلغ كبير قوي. محسن ورث مش عارفة جاله من انهي داهية ده، وكان فرحان بالفلوس قوي، وانا الفلوس ما تعنيليش اي حاجة الصراحة. بس بحكم ان انا بحكي للي بحبه كل حاجة وبتكلم معاه في كل تفصيلة في حياتي، قلت له الموضوع ده. وعرفت ان جوزي ورث كبير، بس وقتها لقيت عينه بتلمع كده ناحية الفلوس. ولقيته كده يعني مش عارفة عينيه فيها حاجة، فيها شوية مكر. اول مرة اشوفه لقيته بتكلم معايا ان هو عايزني ان انا اخد الفلوس دي علشان نحل كل مشاكلنا، علشان نقدر نتجوز، وهيقدر ان هو يطلق مراته، وهيقدر ان هو يجيب لي شقة ونجهزها، ونقدر نكون مع بعض في اسرع وقت زي ما هو كان وعدني. وقال لي ان انا عايز اخد الفلوس دي واهرب انا وانتي ونتجوز، ووعدني ان هو مش هيتخلى عني ابدا مهما كان. وقال لي ان حتى لو جوزك مطلقكيش انا هتجوزك. وانا طبعا صدقته لاني فعلا كنت بحبه وما كنتش بفكر في اي حاجة وحشة من ناحيته. بس جوزي كان دايما قافل على الفلوس في الدولاب، مش قادرة خالص ان انا اخدهم منه، ممنوع ان انا اقرب من ناحية حاجة. وقلت لكم ان هو راجل قاسي واستحالة ان حد يقدر ياخد منه حاجة. وبرضه لما اتكلمت معاه ولقيته بيفكر في قتله، قلت له ان دي حاجة صعبة جدا، ان جوزي مش سهل وراجل هجمة كده وصعب ان انت تتعامل معاه. راجل كبير ومدرب ومش هنقدر ان احنا نتخلص منه بسهولة. فلقيته بيقولي خلاص سيبيني شوية انا هفكر كده واتكتك ونشوف هنعمل ايه. بس الصراحة ان هو بقى جالي بحل غريب جدا، وعمري ما كنت اتخيل اصلا بيه. ومعرفش جايب الحل ده منين، يعني ايه اللي خلاه يفكر فيه لغاية دلوقتي. انا مش عارفة. بس طبعا فهمت بعد كده، ولقيته بيقولي ان انا لازم اوقع مراته اللي هي اخلاص صاحبتي قدام جوزي. بمعنى أصح إن أنا أخليها تيجي البيت وأخليها تتعرف على جوزي ويقربوا من بعض حبة حبة علشان نقدر ناخد الفلوس. ما كنتش فاهمة طب ازاي، يعني هو ايه اللي لما نقربها منه هناخد الفلوس. قال لي بسيطة، هنعمل حاجة زي قضية خيانة.
إن هو يقربهم من بعض ويخليهم يتعودوا على بعض ويحبوا بعض. ولما يتوعد إن هما يتقابلوا هو يجي ويهدد جوزي وياخد منه الفلوس ويمشوا. طبعا القصة بالنسبة لي والحل كان غريب جدا، بس أنا كنت بحبه وإن أنا خلاص مهووسة بالراجل ده، والشيطان مزين لي كل حاجة معاه، وعندي استعداد إن أنا أعمل أي حاجة علشان. وافقت وطوعته وحسيت فعلا إن دي كان ممكن حاجة يعني تخلينا نقدر ناخد الفلوس ونقدر بقى نعيش مع بعض ونتجوز. طبعا هو قعد يحمسني ويقول لي خلينا بقى نتجوز، خلينا نهرب من المكان ده كله، خلينا ناخد الفلوس اللي احنا محتاجينها علشان نبدأ حياتنا. فأنا طوعته وبدأت فعلا أنفذ خطته وعملت اللي هو قال لي عليه. كان قايل لي إن أنا أتعارك معاه كل شوية وأجيب صاحبتي علشان تصالحنا، وإن أنا فعلا عملت كده، وكنت كل شوية أتعارك مع جوزي على أي سبب من الأسباب، رغم إن أنا كنت بترعب منه وما كنتش برضه أزعله بسبب كده، إن أنا بخاف منه أوي، بخاف إن هو يعمل فيا حاجة. بس كنت بتعارك معاه كل يوم وأتصل عليها وأخليها تيجي علشان تصالحنا، وهي فعلا كانت بتعمل كده، كانت بتيجي جري علشان خاطري وعلشان خاطر تصالحنا أنا وهو. وكنت بسيبهم هما الاتنين قاعدين مع بعض، وكنت بدخل أعمل أي حاجة جوه علشان الكلام بينهم يطول، واسيبهم يقعدوا يتكلموا كتير قوي ومحضرش معاهم القعدة ولا الكلام، رغم ان الموضوع بتبقى مشكلة بيني وبينه. جوز صاحبتي ده كان مفهمني ان هو لما خلاص هتيجي تمشي هيرشلها برفان ويخليها تهتم بنفسها، يعني عادي من غير ما تبقى فاهمة حاجة، وهي فعلا كانت بتيجي على سنجة 10. بس انا كنت بسيبهم يقعدوا مع بعض ومعرفش ايه اللي بيحصل بصراحة. وكنت وقتها بدخل أتكلم مع حبيبي على الموبايل وبقوله إن أنا سايباهم دلوقتي مع بعض وإن هما واخدين راحتهم في الكلام على الآخر، وهو يقولي حلو قوي كده، استمري بقى على الوضع ده كل شوية. وفعلا بقيت كل شوية أتخانق معاه وخلاص إخلاص صاحبتي تيجي تصالحنا، وأسيبهم يقعدوا مع بعض وأدخل أعمل لها حاجة تشربها، وهكذا. وانا بصراحة مش عارفة هي صاحبتي ازاي هتبص لجوزي، لان جوزي ما يتبصلوش غير وهو معاه فلوس بس، لكن كراجل فهو كبير وكبير قوي يعني، يعني راجل اللي هو يتحب وكده، فلا اكيد جوزها احلى. بس هو قال لي ان ده اللي هيحصل. وفعلا بعدها بكام يوم اكتشفت ان صاحبتي بتكلم جوزي على الموبايل، ولما سألته هي بتكلمك ليه، قال لي بتكلمني علشان تحنن قلبي عليك يا اختي. وهي كمان كانت بتتصل بيا على طول علشان تطمن عليا منه. ومعرفش ازاي بقى وقتها حسيت فعلا ان الخطة بتاعتنا ماشية زي ما هو قايل لي بالظبط. وجي بعدها حبة كمان لقيته بيفاجئني وبيقولي ان هو لقى في رسائل خاصة بين جوزي وصاحبتي على التليفون بتاعها، وقال لي ان هو بيراقبها وان الخطة بتاعتنا فعلا ماشية مظبوط، وان الكلام ما بيقتصرش بس على ان هي بتحنن قلبه عليا ولا ان هي بتسأل عليا. قال لي لا، ده بقى فيه ود بينهم جامد، وان مع الوقت الموضوع فعلا ممكن يوصل للي احنا مستنيينه واللي احنا عايزينه. وفعلا بالوقت كانوا بيقربوا من بعض اكتر، وانا كنت ببقى حاسة عكس كل الستات في الدنيا. كل ما كنت بحس ان جوزي بيخوني معاها كل ما كنت بفرح اكتر، لان بالنسبة لي الموضوع ده هو اللي هيوصلني للشخص اللي انا بحبه. لحد ما جه يوم من الايام ولقيت حبيبي بيكلمني وبيقولي ان مراته اتفقت ان هي هتقابل جوزي في الشقة الليلة، وان هو بيفكر يوديني في حتة اليوم. ولان انا طبعا ابويا وامي ميتين فقال لها ان هو هيخليني اروح عند حد من اخواتي او اخواته، وهو كمان المهم ان هو هيختار لي مشوار اليوم ده علشان ما اكونش موجودة في البيت. وقال لي ان هو لما يقولك ويعرض عليكي ده امشي. بالعكس طلب مني طبعا ان انا اسهل خروجي من البيت، وطبعا انا عملت كده وفعلا مشيت زي ما هو قالي. لحد ما جه اخر الليل ولقيته بيكلمني في التليفون وبيقولي يلا تعالي علشان نطب عليهم هما الاتنين، زمانهم دلوقتي مندمجين مع بعض تماما. وقابلته فعلا في الشارع ولقيته جايب معاه واحد صاحبه اليوم ده، كان معاه سلاح علشان نقدر ان احنا نطب عليهم. وفعلا عملنا كده ودخلنا الشقة عليهم. طبعا
مثلت ان انا مصدومة بقى فيه وان ازاي هو بيخون، وعملت نفسي ان انا بقى زعلانة ومنهارة، وفضلت اصوت واعيط واشتم والعن واقول لها انتي يا صاحبة عمري، انتي تعملي فيا كده. طبعا انا كنت مندمجة جدا، ورغم ان انا اللي عملت معاها كده، بس حبيبي في وسط كل ده ما اتكلمش خالص، كان باصص بس بذهول كده، كانت عينيه على إخلاص من غير ما يتكلم وهو مذهول. وطبعا بعد كده ثبتوه بالسلاح، وقال لجوزي يفتح الدولاب علشان ياخد الفلوس في وسط كل ده. أصلا ومن أول ما دخلنا كانت إخلاص تقريبا بهدومها ومفيش أي حاجة، بس أنا جوزي اللي كان قالع هدومه من فوق، والقعدة كانوا قاعدين قعدة يعني قريبين من بعض، وكل ده كان بيتصور وبتسجل من لحظة ما دخلنا لحد ما ثبتوه وخلوه يفتح الدولاب فعلا. هو فتح الدولاب وسمع كلامهم، رغم ان انا كنت مفكرة ان جوزي ممكن يقاوم، يمكن الصدمة والموقف خلوه مش عارف يعمل ايه، وكان مرتبك. وبس بعد ما خدوا الفلوس من الدولاب وخلاص قدروا يحطوا ايديهم عليها، لقيت خلاص بتبصلي وهي بتضحك، كانت بتضحك ضحكة غريبة اوي. انا لحظتها ما فهمتش معناها، وقبل ما ابصلها او اسألها انتي بتضحكي كده ليه، لقيت حبيبي او اللي قلت عليه حبيبي وقف وقال لي كلام غريب جدا، كلام صدمني وقتها، كلام بالنسبة لي اغرب من الخيال. الانسان ده كان شيطان، شيطان بكل معنى الكلمة. لما لقاني سهلة ويقدر ياخد غرضه مني بمنتهى البساطة والسهولة، كان ماشي معايا كده وخلاص، مش عشان بيحبني ولا حاجة. ولما عرف مني ان جوزي ورث مبلغ كبير، فكر ان هو ازاي ياخده ويتخلص مني تماما. وقتها جاتله الخطة بتاعته دي، وان هي ما كانتش اللي كان قايل لي عليها خالص. هو راح قال لي اخلاص ان انا بحبه، وان انا عايزة اتجوزه، وان انا برمي شباكي عليه، بس قال لها ان هو بيكرهني وبيحبها، وطبعا ان هو مش عايز يخونها معايا. وطبعا لما قال لها كده هي كرهتني وبقت متغاظة مني، وبقت كمان عايزة تنتقم مني. فهمها ان جوزي ورث فلوس كتيرة وان هو عايز يسرقها منه. وقتها بقى قال لها تغوي جوزي، والكلام اللي انا كنت بعمله ده كانت وسيلة علشان هو ينفذ، علشان خاطر يقعدها أصلا مع جوزي. وهي فعلا سمعت كلامه وقدر يسيطر عليها هي كمان، ويخليها تعمل اللي هو عايزه. خلاها ان هي تروح تقعد مع جوزي، وقبل ان هي تقعد وتهزر وتضحك معاه وتحسسه ان هي عندها استعداد ان هي تعمل معاه علاقة، علشان طبعا يتحقق الهدف من ان هي تيجي فعلا وتقعد معاه، وهو يسربني وانا اسمع الكلام وامشي علشان اسيبهم مع بعض. وفعلا كل اللي